جماعة، سيارة الموسم 2026 جيلي كوراي، هذا من عندكم يا خويا. بيع لي دوكا، اعطيني ال prix، شحال دير هادي تلحق للدار؟ 370. اي سيارة من la Chine من عند خونا امين. دقيقة دقيقة، هذه المانية جيطة؟ Yes، فولكس. وهذه شنوية؟ وهذه شنويه. صح، راح نبروفي كلامي. OK، هذه المانية؟ المانيه. جيطة؟ Yes. وهذه جيلي؟ هذه جيلي. انا خاطيني كرارس. Yes. عجبتني الجيلي. آه. انت هادو بين زوج راح تبعتهم؟ Yes. هادو مبيوعين؟ Yes. صح. Yes. واش راح نديرو؟ انا لله وانا اليه راجعون. خسروا l'équipe nationale، واش راح نديرو؟ المفيد راني ف la Chine جماعه، وفي عملية البحث عن الجزائريين. صدقوني يا الجزائريين كاين بزاف اللي نتلاقى معاهم في كاع العالم، كاين اللي ما يحبوش يبانوا رجال الخفاء، وكاين بزاف لاحقين وبزاف اقوياء. جماعه، دائما راني نزيد نستغرب ونزيد نستغرب. مباشرة مع خونا امين. شوف من la Chine، امين، هذه فيراري ولا وشنو؟ شاومي. تشاومي. شوف على شكل فيراري. اللي كانت شركة تاع طوموبيلات، تاع تليفونات، دركا يخدموا طوموبيلات، يخدموا كلش. خويا امين، واش راك؟ والله لاباس، الحمد لله. Ça va حبيبي؟ لاباس، très bien. مباشرة من ال port تاع الشحن في الصين. شو هالي امين تشاينا صاحبنا امين، كيفاش عرفتوه؟ حكايته حكايه. البارح لحقت انا للصين لهنا لشنزن، جاز عليها، عيط لصاحبي تاع تايوان، قلت له راني مريض، نسحق كاش واحد لا تعرفوا يديني سبيطار. عنده صاحب هذا امين، جا داني سبيطار، فرالي الحكايات كدا. قلت لك امين، قلت له واش تخدم من لهنا؟ بدا يحكي لي حكايته، شغل حكايته ملهمه. تخيلوا بلي جزائري عنده 12 سنة برك ف la Chine، حاكم اكبر business تاع السيارات يبعثهم للجزائر، شركة كبيره، يهضر الشينويه 12 سنه. عباك باش تهضر الشينويه في 12 سنه سما لازم تكون عبقري perfect. وكان مدرس تاع الانجليزية في الجزائر. وراك حتى عبوك انا حاب نصور، دائما نحب نجي انا la Chine ونصور الكارغو كيفاش تبعتوا الكرارس للجزائر. ما لا، روحوا لنا شابور. واعطيني تفاصيل. يا OK. ربي. انا risqué، كاين عباك la plupart تاع les Algériens مول العقلية دائما لازم يشري فولكس فاغن، الالمان، فرنسا. انا كي جيت la Chine شفت باللي كرارس يطيروا. خويا، وريني شو هذه ب électricité. نديروها في طريق فات سوق وحدها، كيفاه كلش. ب électricité. ب électricité. شوف صاحبي، شوف، الله يبارك، هادو كاينين في الجزائر؟ هبطوا منهم شويه. شوف، الله يبارك، هادي شحال دير؟ هذه دير 50000 دولار. رخيصة. بصح امين فهمني، دوكا بداو يدخلوا كرارس تاع la Chine للجزائر، علاش الجزائريين يخافوا يريسكيو ولا ما فهمتش انا؟ في راسهم غير الالماني، الفرنسي ولا خرده البيجو وما يشبه. واحد ما يشري في l'Europe، ما جات لقيت معاه يتباع الا في الجزائر وفي فرنسا. شوف en face ليك شنو. شوف شنو. اللي راك راكب فيها، شوف الزيكو هذيك، شوف. donc شنو دوكا راهم في level واحد اخر خلاص. بالك الناس اللي ما جاتش la Chine وما شافتش، parce que الشناوك شغل ديفلوباو very fast، تمتم بسرعة رهيبه، ولو عندهم بزاف ال brands. C'est normal كون كومباريو دوكا الطوموبيلات l'essence اللي راهو يجيونا مثلا كوري ولا كاك ولا راهم يجيونا للجزائر خير من الفرنسي بزاف، وعندهم crédibilité، وهنا الشناوه يمدوا 5 ans garantie. وامين، قول لي انت خدمتك exactement واش دير لهنا؟ Businessman؟ Yes. متخصص فاش؟ Trading company. Donc الناس اللي عندهم الوزن نهبنا فين نهبطوا les machines، donc نخدموا LC، remise documentaire، هذه على طريق la banque. وعندنا branch ثاني تاع ال auto وتاع matière première. في ال auto احنا اللي نجيبوا الطوموبيل، احنا نديروا لها ال export license، احنا اللي نحكموا الكارغو، احنا اللي نديروا لها ال documentation تاعها، احنا اللي نبعثوها للجزائر، احنا اللي نديروا لهم les documents اللي ديدوانيو بهم في الجزائر في الديوانه، احنا اللي نريقلوا لهم مع transitaire في الجزائر ونبعثوا لهم سيارة حتى لباب الدار. مثلا شركة جيلي، سما دوكا راني ندور معاك في الصين، تعجبني وحده، على 3 شهور تلحقني للدار؟ تلحقك للدار خويا. سما ما نعيا ما والو. Oui، مع امين شاينا انا نبيع غير الطوموبيل الحاضره، parce que هنا في la Chine كاين ال order وال pre-order. كاين ناس مساكن راهم يخلصوا الطوموبيل، ومن بعد الوسيط التجاري هذاك يروح يكومونديها من عند l'usine ويستنى الطوموبيل. انت تخدم l'usine يقول لك نجيبها لك في 15 jours، شهر، des fois تضرب لهم 3 شهور، 4 باه يجي لل port. Donc حنا معروفين باللي نشارجيو fast. علاه؟ نخدموا غير الطوموبيل الحاضره. الطوموبيل كل ما تعودش واصله لل port ما نبيعهاش. صح خويا اللاز، عندي سؤال يا اخي، les Geely دخلوا بزاف للجزائر Oui. وباعوهم Oui. و zéro complainte. كاش واحد في الجزائر لقى لهم défaut؟ ما كاينش défaut ات. لا لا، صادقين، الله يبارك. ما كاينش défaut ات. صادقين، surtout Corail la toute option. هي كانت في ال CVT كان فيهم مشكلة في la boîte، ماشي غير في الجيلي، في بزاف des marques، mais اللي فيها turbo، la boîte DCT الكل صادقين 100%. والحاجة المليحه، عندنا la maison في الجزائر و la pièce de rechange تاعها متوفر. وعلاش ما ولاش populaire كيما زعما لا لا، الاودي والفولكس فاجن؟ populaire. انا كي ما كانش الكوراي خدمت منها، كي ما كانش وما كانش بعث منها واحد 600 كروسه. ما كاينش منها، الله وحسب يبارك. قداه كاين الوسيط راه يخدم من لهنا وقداه كاين الواحد راه يخدم في الخدمة هذه، donc الجزائري معمره بهم درك، الله يبارك. احكي لي حكايتك، انت كنت مدرس انجليزيه. انا جيت المرة الاولى la Chine في سنة 2013 على اساس اني طالب، وكنا نخدموا ال cosmétique. هذاك الوقت كان عندنا bureau transit، كنا نخدموا ال cosmétique، وما صراو ظروف عاودت رجعت للجزائر في سنة 2018. عاودت رجعت لبيكان، donc ثم بديت نقري لغة الانجليزية من 2018 ل 2023، وانا قري انجليزيه. قريت في قداه المدينه، قريت في des écoles internationales هنا في la Chine، ومن بعد بدات هذا كنت من بعد بديت وليت la matière première و les machines، ومن بعد en même temps بدا هذا ال business تاع الطوموبيلات. كنا من الاوائل ومن السباقين اللي بدينا في ال business هذا. واش قلت لي، باباك دكتور في؟ oui، بابا dentiste، عندي خويا prothésiste، مرت فول dentiste. عندنا clinique في سطيف، عندنا clinique في باتنا. ايه، عائلة معروفة في سطيف. الله يبارك. ما شاء الله، سما انت خلص بك المطاف اللي هنا في هنا في la Chine. la Chine، ايه. ما شاء الله. راحتي تعجبتك مهدي la Chine؟ انا شنزن عجبتني معاك امين، هاي ما امين العالمية خويا، ها VIP، عجبتني معاك. انا وري لي الكوري اللي دايرة حاله في الجزائر. هاني يا خويا، ال parking كاع ديالك يا امين، وين تدور امين China، امين China. وري لي الكوري خويا، الكوري شحال يتباع في الجزائر؟ في ال marché algérien des prix من 500 530، donc كاينه دوكا خرجت في الباتل، خرجوا فيها les couleurs جدد. في ال marché algérien دير واحد 530. شوف الشحن en direct خويا. الكوري هذه من انجح الكرارس الشينويه اللي هم دايرين حاله في هي اللي بعنا الجزائر. منها بزاف بزاف. انا وحده شركة تاعي بعت بزاف من الكوري، هي top 1، هي و GS 3. ومازالهم يتباعوا لدكا. دركا. صاحبي، هي شابة هذه، الله يبارك، la classe يا خاوتي. هادو اباك انا خاطيني كرارس، انا خاطيني كرارس. هادو يدوروا في الجزائر؟ يدوروا في الجزائر. الله يبارك، الله يبارك. شو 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 شو، ايه، automatique، l'écran. هادي واش un point؟ l'écran cliquer لا. هادي واش un point؟ start button، 1.5 développé، 181 chevaux. هادي تيربو ولا normal؟ تيربو. شو شو شو، الله يبارك يا حسرة. هادي شحال انت شحال تبيع فيهم هادو في الجزائر اللي حقوا الجزائر؟ هذه الجزائر نبيعوا فيها 370 واصله. 300؟ 370 واصله. سما فيها امكانية 400 مليون نكسب وحده هكذا. واحد 450. شوف ال siège هذا، على دوكا فهمت علاش ناجحين. شوف ال toit تاني. هذا مخدوم هنا بالدان. ال toit تاني. bien sûr، toit panoramique complet، هنا جاية بال carbone، ال sièges جايين sport بال Alcantara. هادي la toute؟ la toute. شنو هذا يا ودي؟ معمره ب les options جماعه. شو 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 شو. yes، هذه باه تغطي لك الشمس وتبقى تشوف. إيه، هذه ما تسوقش وحدها؟ لا لا. فيها semi drive. semi drive. تتبع في طوموبيل، انت تمشي 120 وهو يمشي 100، كي تلحق المسافة الامان تولي 100 طوموبيلك ثاني ت ralentir وحدها، كون ي accélérer هو تعاود تروح. يقولوا لها semi drive. الله، زيد زيد وري لي. ونديروا دوره على الطوموبيل. لا لا، وري لي كاش ماركة اوروبية و version شينويه، زعما فولكس فاجن، اودي، جيطا، عفسه. هاي جيطا VS 5. وراي. هذه ثاني خدمناها بها ب des quantités كبار، الله يبارك. هادو شراوها عليا ناس بزاف من قطر، donc هادو الاساتذه، الطباء، الناس الكبار شويه. انا سقسيني، قول لي واش هو العفسة اللي عشقت فيها جيلي الكوراي خويا؟ هذا ثاني والله. ايه، فخامه، صدقني غير فخامه. روح. روح. VS 5 تاع la Chine. هذه جيطه؟ جيطا، oui، VS 5. إيه. manuelle، ما درنا والو. شفت la différence بين هذه وبين لا، هذه automatique. automatique. automatique صح، فيها ال gearbox. خويا الله جيلي. تحية جيلي. الله، تحية هربوا جيلي. عليهم شناوه، سامحونا les Allemands. هاد دقيقة دقيقه، هذه المانية جيطه؟ yes. راح ن prouver كلامي، OK، هذه المانيه. المانيه، yes. جيطه. yes. وهذه جيلي. هذه جيلي. انا خاطيني كرارس. yes. عجبتني الجيلي. خلاص. انتم انت هادو بين زوج راح تبعتهم؟ yes. هادو مبيوعين. yes. صح. yes. باش نقول لك هذه المانيه، تبعوا معايا. شوف الالمان حطبه ها من الداخل. نحكوا على الداخل. انا عشقت في الجيلي بلا ما نعرف la différence. شوف الجيلي من الداخل، gilet ferme خاوتي. شوف من الداخل فاش مخدومه، الله يبارك. شوف l'écran كبير كدا، والموتير كيفاش؟ موتور هذه قوي على هذه 180 chevaux، هذه 160 chevaux. ماشي على القوه، يسمى l'endurance وبالطوله. ناجحة ناجحه، هما في زوج ناجحين. هذه ناجحه. موتورات بين زوج أقوياء. في زوج ملاح. انا je préfère هذه. جماعه، سيارة الموسم 2026 جيلي كوراي، هذا من عندكم امين. زعما دوكا نحب انا نشري وحده تلحقني حتى للدار. حتى للدار. بسعر هذه اللي شفتها، هذه la toute. هذه شو على بالك، هو ça dépend ال période اللي تشري. يا خويا بيع لي دوكا، اعطيني ال prix، شحال دير هذه تلحق للدار؟ 370 ماشي للدار، زيد لا لا، انا ما نسلكش على الناس في سعر المصاريف، انا ندير لهم transitaire، نقول لهم واش تخرج الديوان الورقة زيد سعر. صح، تسمى طيح 400 نقولوا. هكذاك، 400 وحاجه. تلحق لك direct على اسمك. direct. كي ان شاء الله يدخلوا دراهم دوكا قول لي صاحبي ساعدني في وحده. خفنا، رحنا جبنا parapluie ات، جينا لقيناهم خلاص مدخلينهم. انت دائما تحضر للشحن. اه دائما. on sait jamais يقيسوها لك ولا يا امير رزق الناس، ما تريسكيناش برزق الناس. انا نديروه على جال بصح حتى جرح ديما مودي فوق نلقاو فيهم شغل جرح، حنا روسك يقربوا لبعضهم، donc الجروح نعطيوهم منا. سما هادو شهر ونص يكونوا في شهرين. يعني من الله تعالى maximum شهرين يدخلوا ال port تاع ستيك. شوف شوف كيفاش تتربط، شوف شوف كيفاش يربطوها. شوف زوج من تحت، شنو يطيروا خويا. شوف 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 شوف، تلحق هذا، تلحق عافية صافيه. هاو الموتور، هاو الموتور، ما شاء الله صاحبي، الله يبارك. دبابه. الله غير الله يبارك. موتور قاعد تخدم لهنا في la Chine؟ اه كاع هنا في la Chine، yes. ينحلها تاع ال batterie باش يبعثها واجده. خلاص نحيت ال batterie جاكي شان. نايضه، دوك بعد كي توصل لازم يحلوها، يبرونشيو la batterie. هادي الجيلي، ورا الجيلي خويا امير. انا صدقني غير عشقت في الجيلي وما عنديش دراهم الكوراي. معليش، واحد من واحد لو يشوف les vidéos دير لهم promotion. نقول لك شو نديروا لهم. هادي affaire toute شابة. هادي toute option اللي عجبتني. affaire شابه عندي في الباطن، هذه في ال silver. ها. راهم ركبوا، راهم في الطريق. هذه قلنا لمدة الشحن تاعها شهرين، هذه بقات لها 41 يوم وتوصل. دقيقة. نزيدو نديروا لهم pourcentage تاع 5% على وجه مهدي. دقيقه، للعلم انه خويا امين يبيع ال gros ماشي مفتوح للناس، ما يبيع حبيبات، ماشي قال زعما هادو كاع مبيوعين قبل ما شغل انت تبيع VIP. يا نبيع la majorité، تما نبيع للمعرفة ونبيع la quantité الكبيره. سما la quantité، واحد في الجزائر يجي يشري لك 20 30 تبع، تسمى ما تخدمش بال détail. اه yes. معليش. détail ندير له خدامه تاعو في الجزائر، خاوتي يروحوا لخاوتي رجلهم. اه في وجهي هذه tellement عجبتني. للمتابعين détail شحال؟ قلت لك قبيلة 370. افتح لي تشوف، افتح لي تشوف. 20 مليون في وجه مهدي. افتح لي تشوف. ناقص 20. 350. 350. بالديوانه ولا بلا ديوانه؟ لا ديوان. 350 بلا ديوانه. لا ديوان. هاليك جماعه، هاي بصحتكم. رانا نجربوا نجيبوا لكم les affaires، رانا نجربوا. هامليك شوف، والله تستاهلوها يا جماعه. انا زوالي ما عنديش 350. هاي لك، اتصلوا بامين. امين، نحط ال numéro ديالك من تحت ولا la page. Yes. يتصلوا بك، قم بالواجب صاحبي. فيسبوك، تيك توك، امين China. قم بالواجب. مريقله.